مع كامل الحزن الشديد تم تشييع جثمان الفنان القدير حسن حسني من بعد ما فارق الحياة بسبب أزمة قلبية مفاجئة عن عمر 89 في مستشفى دار الفؤاد في القاهرة، وانتقل جثمانه لمقابر الأسرة وعائلته ودعته للمرة الأخيرة. ومراسم الدفن اقتصرت على الأقارب فقط، وجود عدد قليل من الفنانين منهم سعد الصغير ومحمد الصاوي التزاماً بالتدابير اللازمة لمنع انتشار فيروس كورونا. خبر رحيله كان صادم للكل، ووفاته ما كانتش متوقعة، وتصدر اسمه الترند على مواقع التواصل الاجتماعي في معظم الدول العربية. يا حبيبي يا حبيبي يا حبيبي رحيل. ونعوه نجوم الفن بكلمات مؤثرة، أبرزهم كان عادل إمام، هيفاء وهبي، سيرين عبد النور، يارا، أمل ماهر، نادية الجندي، رامز جلال، قارمن لبوس، نادين نسيبن جيم، هاني رمزي. وأمير كرارة كتب: مع السلامة يا عم حسن، ربنا يسامحك ويغفر ليك يا أبو قلب طيب. وأحمد السقا غرد: هتوحشنا يا عمنا. ومونة زكي كتبت: حبيبي الله يرحمك. أما محمود البزاوي فنشر صورة معاه من فيلم زكي شان اللي جمعهم مع بعض، وكتب: هتفضل دايما حاضر بكل تاريخك العظيم، هتفضل من أهم علامات جيلك وجيلنا، هتفضل جوكر السينما والمسرح والتلفزيون. وشريهان شاركت متابعينها بصورتين ليها إلى جانب حسن حسني وكتبت: إن لله ما أخذ وله ما أعطى، وكل شيء عنده بأجل مسمى. ومحمد هنيدي اكتفى أنه يعبر عن حزنه بالكلمات دي وكتب: وجعت قلبي يا عمي حسن. أخليه يقول ربع تاني ولا إيه؟ لمين؟ هو في حد؟ يمكن الناس اللي في الشارع لما يسمعوا ييجوا. فحسن حسني بيعتبر من أهم الممثلين اللي مروا بتاريخ مصر والعالم العربي، وقدم حوالي 490 عمل ما بين المسرح، المسلسلات والأفلام السينمائية. يا فندم اقرأ التقرير بتمعن. قريته قريته. حبه. حبيته. من قلبك. حبيته يا فندم. أها بحبك. مش بحبك. من قلبك بحبك. لا. وأصبحت مشاركته أساسية في الأعمال الكوميدية، فدايما كان ليه لمسة خاصة من الفرح على أي عمل بيشارك فيه. ده أنا مربيه على الطرب الأصيل وهو قد كده. الله يا سلام. سيد درويش طبعا، كامل الخلعي طبعا، حسن أبو لخد علي علي. ومن أشهر أفلامه الناظر، زكي شان، الليمبي، عوكل، الراجل الغامض بسلامته، يانا يا خالتي، وغيرهم الكتير. والله أنا غزة تغزي مين يا حيوان؟ مين ده يا سلام؟ وآخر ظهور تلفزيوني ليه كان خلال رمضان 2020 في مسلسل سلطنة المعز إلى جانب غادة عبد الرازق بدور عم تحسين. وأنا سعيد أوي، فرحان أوي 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 إنهم لحقوا يكرموني وأنا لسه عايش.